سويتك بعد مسويها، وحق هو القاسم وحق هو امير المؤمنين. اجرها بال7 الصبح تقول لها عندي موضوع وياك، اريد افتهم شنو الموضوع اللي انت تريد تحكي وياها بال7. لك بابا معقولة بال7 الصبح؟ انا معجب بي يبو، ماكو هيك. انت سويت شيء ما حد بتاريخ الجامعة وبتاريخ المصارحه وبتاريخ الفالنتاين والحبونشات، ما حد مصارح وحده بال7 الصبح. اصلا البنية بعدها نايمة، اذا تركز بملامحها ماكو تلقاها بعدها نايمة اصلا. مو يعني هي صح كجسد هي واقفة، بس يعني احساس وروح بعدها منطمره بالمخده، لان ماكو بشر يحكي. يعني لك بابا الانسان انت صاحبي تجيني تحاكيني بال7 الصبح اطردك، ما عندي وهس، يعني استوني قاعد. فانت تروح صار لك مشاعر ويراد لها كذب ويراد لها انفعال. ما البنية ظلت صافنه، انهطلت ورا 5 دقائق، قالت له ايش تسوي بروحك؟ ايش تسوي بينا انت؟ قام صيح يبوه. ماكو هيك، عجيبة البشر يصارح لوحده بال7 الصبح. ايش خلصت الاوقات؟ اروح لها ورا ال breakfast، ورا الغداء، وهم راح ترفضك من الله لا يعطيك وباي.